من مفكرة عاشق دمشقي. فرشت فوق ثراك الطاهر الهدبا. فيا دمشق لماذا نبدأ العتبا؟ حبيبتي أنت فاستلقي كأغنية على ذراعي، ولا تستوضح السبب. أنت النساء جميعا ما من امرأة أحببت بعدك إلا خلتها كذبا. يا شام إن جراحي لا ضفاف لها، فمسحي عن جبين الحزن والتعب، وأرجعيني إلى أسوار مدرستي، وأرجع الحبر والطبشور والكتب. تلك الزواريب كم كنز طمرت بها، وكم تركت عليها ذكريات الصبا، وكم رسمت على جدرانها صورا، وكم كسرت على أدراجها لعابا. أتيت من رحم الأحزان يا وطن، أقبل الأرض والأبواب والشهوب. حبي هنا وحبيباتي ولدن هنا، فمن يعيد لي العمر الذي ذهب؟ أنا قبيلة عشاق بكاملها، ومن دموعي سقيت البحر والسحب. فكل صفصافة حولتها امرأة، وكل مئذنة رصعتها ذهبا. هذه البساتين كانت بين أمتعتي لما ارتحلت عن الفيحاء مغتربا. فلا قميص من القمصان ألبسه إلا وجدت على خيطانه عنبا. كم مبحر وهموم البر تسكنه، وهارب من فضاء الحب ما هربا. يا شام أين هما عينا معاوية، وأين من زحموا بالمنكب الشهبا؟ فلا خيول بني حمدان راقصة زهوا، ولا المتنبي مالئ حلبا. فقبر خالد في حمص نلامسه، فيرجف القبر من زواره غضبا. يا رب حي رخام القبر مسكنه، ورب ميت على أقدامه انتصبا. يا ابن الوليد ألا سيف تؤجره؟ فكل أسيافنا قد أصبحت خشبا. دمشق يا كنز أحلامي ومروحتي، أشكو العروبة أم أشكو لك العربة؟ أدمت سياط حزيران ظهورهم، فأدمنوها وباسوا كف من ضربا. وطالعوا كتب التاريخ واقتنعوا، متى البنادق كانت تسكن الكتب؟ سقوا فلسطين أحلاما ملونة، وأطعموها سخيف القول والخطابا. فخلفوا القدس فوق الوحل عارية، تبيح عزة نهديها لمن رغب. هل من فلسطين مكتوب يطمئنني عمن كتبت إليه وهو ما كتب؟ وعن بساتين ليمون وعن حلم يزداد عني ابتعادا كلما اقترب. أيا فلسطين، من يهديك زنبقة؟ ومن يعيد لك البيت الذي خرب؟ شردت فوق رصيف الدمع باحثة عن الحنان، ولكن ما وجدت أبا. تلفتي تجدين في مبادلنا من يعبد الجنس ومن يعبد الذهب. فواحد أعمت النعمى بصيرته، فللخنا والغواني كل ما كسب. وواحد ببحار النفط مغتسل، قد ضاق بالخيش ثوبا فارتدى القصب.
إن كان من ذبحوا التاريخ هم نسبي على العصور، فإني أرفض النسب. يا شام يا شام، ما في جعبتي طرب أستغفر الشعر أن يستجدي الطرب. ماذا سأقرأ من شعري ومن أدبي؟ حوافر الخيل داست عندنا الأدب، وحاصرتنا وآذتنا، فلا قلم قال الحقيقة إلا اغتيل أو صلب. يا من يعاتب مذبوحا على دمه ونزف شريانه ما أسهل العتبة، من جرب الكي لا ينسى مواجعه، ومن رأى السم لا يشقى كمن شريبا. حبل الفجيعة ملتف على عنقي، من ذا يعاتب مشنوقا إذا اضطربا. الشعر ليس حمامات نطيرها نحو السماء، ولا نايا وريح صبا، لكنه غضب طالت أظافره. ما أجبن الشعر إن لم يركب الغضب، ما أجبن الشعر إن لم يركب الغضب. يا شام إن جراحي لا بثاف لها، فمسحي عن جبين الحزن والتعب، وأرجعيني إلى أسوار مدرستي، وأرجع الحبر والطبشور والكتب. كالزواريب كم كنز طمرت بها، وكم تركت عليها ذكريات الصبا، وكم رسمت على جدرانها صورا، وكم كسرت على أدراجها لعابا. أتيت من رحم الأحزان يا وطني، أقبل الأرض والأبواب والشهوب. حبي هنا وحبيباتي ولدن هنا، فمن يعيد لي العمر الذي ذهب؟ أنا قبيلة عشاق بكاملها، ومن دموعي سقيت البحر والسحب، فكل صفصافة حولتها امرأة، وكل مئذنة رصعتها ذهبا. هذه البساتين كانت بين أمتعتي